السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 24 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نتعرف على كيفية إنشاء شاشة المستخدم وأنواع الأدوات التي سوف نستخدمها، وكذلك سنتعرف على بعض الخصائص، فهيا بنا. اليوزر فورمز هي شاشات خاصة بالمستخدم، يعني يقوم المستخدم بعمل شاشات يستخدمها في الإدخال والإخراج، وبالطبع ممكن أن أجعل المستخدم يتعامل مع البرنامج عن طريق الشاشات فقط ولا يتعامل مع أوراق العمل مطلقا، أو هذا وذاك. سابقا في هذا الملف كنا قد استخدمنا ورقة عمل وأسميناها FRM فورم، ووضعنا فيها بعض الخلايا وأدخلنا البيانات عن طريق مجموعة من الأزرار لشيت آخر أو ورقة عمل أخرى كانت بمسمى CRR التي فيها البيانات. اليوم أنا لا أريد أن أستخدم هذا الأسلوب، أريد أن أتعلم كيف أتعامل مع شاشات، بحيث أنني أريد أن أصمم برنامج يقوم المستخدم بالتعامل مع الشاشات في إدخال البيانات وإخراجها وعمل التقارير وكل شيء. على سبيل المثال، مثل هذا البرنامج سنقوم بفتحه. عندما فتح البرنامج لم يفتح على ورقة العمل أو على الإكسل، وإنما فتح أمامنا شاشة فيها مجموعة صورة للشركة الأولى والشركة الثانية وموضوع البرنامج، وخاص ببعض أنواع الوثائق الخاصة بالاستراكشر، وعنده مجموعة من الأزرار نيو وإيديت وأدمن. نيو يقوم بفتح شاشة أخرى يختار منها الميجور وورك الخاص به، ولما يكون مثلا ستيل فيعطي هنا الاختصار، وعندما يبدأ بستارت يعطي اوتوماتيك الرقم التالي لهذه الوثيقة، ويدخل البيانات في بعض الأدوات التي سوف نقوم بشرحها الآن، سواء كتابة أو سواء اختيارا، وهكذا. في شاشات مختلفة إلى آخره، ثم يغلق البرنامج. الآن لم نستخدم أبدا أوراق العمل في الإكسل. بالطبع كان من الممكن وضع أي أداة من الأدوات مثل زر أو أي شيء بالضغط عليه يقوم بفتح ورقة العمل في الإكسل، هذا متاح أيضا. نحن نريد أن نتعلم كيف نستخدم هذه الشاشات، كيف نصمم الشاشة وكيف نستخدم، كيف نقوم بإنشاء يوزر فورم. شاشة الفيجوال بيزك كما تعلمنا سابقا، عندما نضغط رايت كليك نقوم بإنسيرت وموديول. في هذه المرة سوف أقوم بإنسيرت ويوزر فورم. يوزر فورم، عندما أقوم بالضغط واختيار يوزر فورم سيعطيها يوزر فورم 1 ثم 2 ثم 3 كما تعلمنا سابقا في الموديول. اليوزر فورم هي شاشة يظهر لي هذه الشاشة بهذا الشكل، أستطيع أن أقوم بتكبير الشاشة وبالحجم الذي أريده. يوجد زر تول بوكس. زر التول بوكس يظهر لي شاشة فيها مجموعة من التولز أو الأدوات التي أستطيع أن أضعها على هذا النموذج أو على هذه الشاشة، وأقوم بتصميم الشاشة بالكيفية التي أريدها. بالضغط عليه مرة أخرى يختفي، ضغط مرة أخرى يظهر. سأقوم بشرح هذه الأدوات أداة بشكل سريع، ثم بعد ذلك إن شاء الله سنأخذ الأمر بشكل أكثر تفصيل. أول أداة عندي السهم، هو السهم سيلكت الاختيار. أول أداة عندي هي الليبل. الليبل الضغط عليها، ثم الوقوف على الشاشة والسحب والإفلات. أستطيع أن أرسم أو أحدد الأداة أو أضع الأداة. طريقة أخرى الضغط عليها دبل كليك ونقرة واحدة، نقرة ثانية، نقرة ثالثة. أستطيع أن أضع أكثر من أداة من نفس النوع. سوف أقوم بمسح ذلك. ما هي الليبل؟ الليبل عنوان، يعني إذا أحببت أن تضع عنوانا تستخدم الليبل. يبقى الليبل أداة لوضع عنوان. الأداة الثانية
تكست بوكس. تكست بوكس هي أداة لإدخال بيانات، يعني يمكن أن تقوم بكتابة أي شيء فيها، تسمح بكتابة أي شيء داخلها ثم بعد ذلك نتعامل مع هذا الشيء. يبقى تكست بوكس إذا أردت أداة لإدخال أو إظهار أي بيانات عليها. طبعا جميع هذه الأدوات يمكن إظهار أي شيء من داخل البرنامج عليها، ولكن نستخدم أداة التكست بوكس لإدخال أي بيانات للبرنامج. الأداة الثالثة الكومبو بوكس. الكومبو بوكس هي قائمة منسدلة، قائمة منسدلة بالضغط على السهم تظهر مجموعة من الأشياء التي أكون قد قمت بتخزينها في هذه القائمة. إذن قائمة منسدلة لاختيار ما من هذه القائمة. ليست بوكس هي قائمة ولكن غير منسدلة، قائمة تستطيع أن تضع فيها لستة بجميع البيانات الموجودة عندك، يعني أنا أستطيع أن أقوم بنقل الجدول بيانات كاملا وإظهاره في الليست بوكس. مجموعة من الأعمدة أستطيع، ممكن أن يكون عمود واحد أو أكثر، أستطيع أن أظهر أي قائمة من الأسماء أو البيانات في هذه الأداة، ولكنها ليست منسدلة مثل الكومبو بوكس. تشيك بوكس أداة لاختيار شيء معين، وإذا أنا قمت بعمل أكثر من أداة بهذا الشكل، سأقوم بتشغيل هذه الشاشة ببلاي. تظهر الشاشة أمامي، القائمة منسدلة فارغة. هنا أستطيع أن أضيف أي شيء. في الشيك بوكس أستطيع أن أختار أكثر من عنصر كما هو ملاحظ، وأستطيع أن أختار أكثر من عنصر. أما في الأوبشن بوتوم، لو وضعت أوبشن بوتوم اثنين ثلاثة على سبيل المثال وقمت بتشغيل الشاشة أو إظهارها، إذا اخترت أحد هذه الأزرار يتم إلغاء الباقي. إذا في الأوبشن بوتومز أستطيع أن أختار اختيار واحد من مجموعة الاختيارات، أما في التشيك بوكس أستطيع أن أختار أكثر من اختيار في نفس الوقت. سوف نشرح هذا بالتفصيل، ولكن الآن أنا أعطي تنويها عن كل أداة من الأدوات. توجل بوتون. توجل بوتون هو عبارة عن زر له شكلان، عند الضغط عليه يعطي قيمة معينة أو عنوان معين أو شيء معين، وعند الضغط عليه مرة أخرى يعطي شيء معين. إذا هو زر يقوم الضغط عليه في مرة يعطي شيء وفي مرة أخرى يعطي شيء آخر. فريم هذا إطار أقوم بوضع الإطار وتحديد، ممكن أن أضع فيه مجموعة من العناصر بداخل هذا الإطار لتنظيم العمل وتنظيم شكل الشاشة. كوماند بوتوم زر. تاب ستريب ممكن أن أقوم بعمل أكثر من شاشة بتابس، أنا أصمم مجموعة من الأزرار أو الأشكال هنا أو الأدوات هنا، وفي التاب الثانية مجموعة أخرى أو شاشة أخرى وهكذا. فممكن أن أقوم بعمل 3 أو 4 أو 5 تابات أو عناوين، بحيث أن المستخدم يستطيع أن يضغط على العنوان ويتعامل مع الأشياء داخل هذا العنوان وغيره وهكذا وهكذا وهكذا. مالتي بيج تعطيني أيضا مجموعة من الصفحات، في كل صفحة أستطيع أن أقوم بوضع أشياء عليها واستخدامها، وسنقوم بتنفيذ أشياء عملية على هذه الأدوات. وبالطبع ممكن هذه التابس أو البيجز أن تكون في الناحية اليمنى أو اليسرى إلى آخره. السكرول بار أداة للتحرك، أخذ قيمة مينيمم وقيمة ماكسيمم ثم التحرك بينها أو الاختيار بينها. السبين بوتوم كذلك مثل السكرول بار مع اختلافات بسيطة، فأستطيع أن أضعه مثلا بجانب هذا النص، وأستطيع أن أضغط اختار اختيارات أقل أكثر، ويتغير القيمة هنا بناء على النقر على زر الأعلى والأسفل. الإيمج تستخدم لوضع أي صورة، أي صور تستطيع أن تضعها داخل
الإيمج. الريف إيديت، ريفرنس إيديت، هذا لنستخدمه عند الضغط عليه يسمح لك باختيار مجموعة من الخلايا تظهر هنا، وهو لاقط لمساحة معينة أو لخلايا معينة. إذا الآن تم وضع 15 أداة بفرض عدم وجود أي أداة من الأدوات، فبالضغط يمينا ثم Additional Controls أستطيع أن أقوم بالتعليم على أي أداة أنا أريد أن أضيفها إلى الأدوات عندي من هذه الليستة. فيرجن 10 لن تجد في هذه الأداة في هذه الشاشة، في شاشة الكنترولز اللي هي الريف إيديت. فلإظهارها تستطيع أن تقوم برايت كليك Additional Controls ثم الذهاب إلى حرف ال R ريف إيديت واختيار أو التعليم عليها وإضافتها فتضاف عندك. كل أداة من هذه الأدوات إذا وقفنا عليها نجد أن لها خصائص. يمكن تغيير الخصائص عن طريق الكود كما تعلمنا في طريقة كتابة الكود بكتابة اسم الأداة ثم نقطة ثم الخاصية ثم يساوي إعطائها قيمة. وكذلك يمكن تنفيذ هذا الشيء عن طريق التغيير في شاشة الإعداد، في شاشة الخصائص. هنا شاشة الخصائص على سبيل المثال وليكن الليبل، نجد أن خصائص الليبل alphabetic فهرسة أبجدية. categorized هي نفس الخصائص ولكن مفهرسة أو منظمة تحت كاتيجوريز معينة. خصائص الإظهار هنا، خصائص السلوك، الفونت، وهكذا. الصورة الموجودة ممكن أضع صورة أيضا هنا أو أضع خلفية ليها كشكل صورة. البوزيشن، إذا الخصائص يتم ترتيبها تبعا لكاتيجوريز معينة، وبالتالي أنا ممكن أغلق أو أفتح وأستخدم أي خاصية من هذه الخصائص. على سبيل المثال لو أخذنا البوزيشن هاي ليفت توب ويدث، سوف أخذ هذه الليبل، هذه الأداة هنا، سوف أقوم بالتوسعة. ماذا حدث؟ الويدث تغير. هنا لو قمت بتغيير الويدث إلى 100 وننظر للأداة ماذا سيحدث فيها، نجدها تم تصغيرها. إذا ويدث هو عرض الأداة، هاي هو ارتفاع الأداة. كذلك لو قمت بالارتفاع هكذا سوف أجد أن الارتفاع قيمته تغيرت. يبقى أستطيع أن أغير من هنا أو أن أقوم بتغيير يدويا وسيتم تغيير القيمة مباشرة. ما هو ليفت وتوب؟ ليفت أي عدد النقاط ابتداء من هذا الخط وحتى هذا الخط، أو المسافة من الناحية اليسرى، من الحافة اليسرى 300 نقطة. والتوب المسافة من الخط العلوي هنا للأداة وحتى الخط العلوي للشاشة 460. لو غيرت هذا صعودا أجد أن التوب قل. لو أحضرته هنا يسارا أجد أن الليفت قل، وهكذا. إذا موقع الأداة بيحدد بخاصية ليفت، توب، وارتفاع الأداة وعرضها هاي وويدث. ونجد أن كل الأدوات تقريبا إذا قمت بالتظليل على أو تجميع كل الأدوات، نذهب إلى الألفابيتك، نجد أن جميع الأدوات تشترك في الباك كلر لون الخلفية، كنترول تيب تكست. هذه خاصية إذا وقفت على الأداة مثلا على سبيل المثال سوف أكتب هنا هذه الأداة لعمل كذا مثلا في الكنترول تيب. كنترول تيب تكست هي خاصية عندما أقوم بتشغيل الشاشة أي أداة أقف عليها بدون نقر، مجرد الوقوف عليها سيعطيني ملحوظة.
وهذا للتسهيل على المستخدم. أحيانا مثلا هنا أنا أريد هنا أن يدخل أرقام فقط، فممكن أن أقوم بعمل ملاحظة له برجاء إدخال أرقام فقط، فعندما سيذهب إلى الأداة سيجد ملحوظة باللون الأصفر الرجاء إدخال أرقام فقط. مرة أخرى سأظلل عليها جميعا، أجد أن العوامل المشتركة باك كلر. الباك كلر لو قمت مثلا باختيار هذا اللون تجد أن كل الأدوات تغيرت الخلفية لها بهذا اللون. هاي، ليفت، تاج، توب، فيزيبل، ويدث. فهذا على سبيل المثال، وسنأخذ بالتفصيل هذه الخصائص ونعلمها إن شاء الله خطوة بخطوة. أي شيء تقف عليه سيظهر هنا مسمى الشيء والخصائص المرتبطة به. ومن المهم هنا أن نعلم شيء، مثلا أنا الآن على اليوزر فورم اللي هو النموذج الأول أو الشاشة الأولى، لها نيم ولها كابشن. نيم وكابشن، هناك فارق مهم جدا ما بين نيم والكابشن. النيم هو الاسم المستخدم في البرمجة في الكود البرمجي، أما الكابشن هو الاسم الذي سيظهر أمام المستخدم. فأنا أستطيع أن أغير هذا، أمسحه وأكتب شاشة الموظفين مثلا، وعند تشغيل الشاشة ستظهر بهذا الشكل والعنوان في الأعلى سيكون شاشة الموظفين. لكن عندما أقوم باستخدام الكود البرمجي لن أستخدم كلمة شاشة الموظفين، سوف أستخدم يوزر فورم 1. بالطبع أنا يمكن أن أغير يوزر فورم 1 وأختار مثلا employee أو EMB مثلا، فإذا EMB هو ستكون مسمى الشاشة. وكذلك أي أداة من الأدوات، إذا وقفنا عليها سنجد أن لها نيم ونجد لها كابشن، وهذا الفارق مهم جدا أن نعرفه. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم. إن شاء الله من الحلقة القادمة سوف نقوم بتنفيذ برنامج كامل. هذا البرنامج سنقوم بتصميم الشاشة جزء جزء، وفي كل جزء سأقوم بشرح ما هو مطلوب قبل تنفيذ هذا الجزء على حلقات متسلسلة حتى نصل في النهاية إلى تنفيذ البرنامج بشكل كامل إن شاء الله. نراكم على بركة الله.